السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تكونوا كامل بخير خياتي. إن شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كامل مهنيين. رانا في رويبه باذن الله، كما وعدتكم قلت لكم نجيب لكم الجديد تاع محل الاواني خيرو ميناج اللي جاي في رويبه في الزنيقه تاع la braderie تاع ماسينيسا، الدخلة اللي جهة marché couvert. عودتكم ندير لكم جولات فيه. جاب جديد تحفة ما شاء الله، اواني منزلية surtout les services à café اللي demandيتوهم مني خياتي. وان شاء الله جبت لكم les porte-gâteaux، حاجات اللي تقدروا تستعملوهم في العيد، ولا اللي حابة تعمر دارها، ولا اللي حابة دير des cadeaux. ولا جبت لكم الجديد في الاواني ما يخلصش، كل يوم يدخلوا موديلات شابين وموديلات جدد. وانا نخليكم مع la vidéo ونروحوا مع شرح صاحب المحل يعطينا الاسعار، ونقول لكم فرجه ممتعة ونتلاقاو في اخر الفيديو. 380 فيها 6 كيسان وقرعه. سنيوه شابه، شحال سنيوه جديدة هذه؟ سنيوه موديل جديد هذا يدير 160. 160. كاين هذه هنا هذه فيها 6 كيسان بالسوطاس تاعهم تاع لاتاي، وكاينه ثاني سكريه دير 640,000. وكاينه هذه هذه وحدها وحدها دير 130,000، فيها 130، فيها 6 مغارف ديالها. كاينه هذه القرعة موديل جديد شباب بزاف دير 620,000، فيها 6 كيسان والقرعه. وكاين بلاطو ديالها يدير 360,000، هذا ال moyen عندنا la série ديالها كاملة هذه. كاين هذا الموديل بال pied ديالو يدير 740,000، 6 كيسان وقرعه. هذا شباب دخل جديد بزاف، شحال طويل الموديل جديد. 740. 740. كاين سنيوه ديالو كبيرة كامل تاع هذه دار 390,000. service هذا تاع كاين هذا service à café، قهوة حليب بالبريق تاعو ثاني دار 1180,000. عندنا هذه هي دارت 160,000، موديل شباب بزاف، موديل جديد. هذه تاع مكسرات، تاع المكسرات. وهادو ما تاع الحلوى، هادو ما les porte-gâteaux. هادو كاين بزاف les modèles هنايا راهم مخلطين شوية. كاينه هذه دارت 580، كاين هذه دارت 680، كاين هذه دارت 540، كاين هذيك كاجا دارت 750، كاين كاجا تاعها صغيرة دارت 390، كاين الكاجا تاع 3 étages، تاع 3 étages هذيك دارت 750. كاين هذا الموديل دار 580، كاين الموديل هذاك ثان كاجا موديل شباب بزاف سنيوه هذيك دارت 380. وعندنا هادو هنا تاع 3، وكاين هذيك تاع 3 دارت 480. هذا موديل جديد شباب، هذا موديل جديد شباب بزاف، هذا دار 680,000 او داير حاله هذا 680، 680,000. هذا كاين هذا الموديل ثاني موديل جديد شباب بزاف، هذا تاع 466. كاين هذا الموديل ثاني شباب بزاف 420. كاين هذا الموديل دار 390,000. هذه فواره دخلت جديدة 130,000. عندنا les services à café، service à café هذاك دار 580,000. كاين صغير ديالو بلا البريق، هذاك صغير ديالو بلا بريق يدير 350,000. كاين هذاك الموديل بال rose، هذا موديل شباب بزاف يدير 650,000 بالبريق تاع الحليب والسكريه. عندنا هذوك les thermos شابين بزاف، كاين ال simple هذوك يديروا 240,000. هادو كاين كامل les couleurs، هادو كامل هنا 240، 240,000 هذوك les modèles. جبت حتى الغلافات تاع les chaises 220، 220,000. وكاين تاع 350، كاين تاع 350 هذوك اللي تغطاو حتى لتحت، اللي تغطاو حتى لتحت، يتغطاو رجلين كامل حتى لتحت. كاين هذوك اللي يتغطاوش رجلين ديالهم. d'accord. وعندنا les thermos اللي دخلوا جدد هنا، كاين les thermos هذوما موديل شباب بزاف، هذا ريغال premier choix، هذا دار 560. هادو ما هنا 560، 560 هذا شباب بزاف. هذا دار 890 زوج. هذا هذا فيه ال doré وفيه ال argent 560,000. هذا دار 890,000. فاهم premier choix ريغال. هذا فيه غير ال blanc، هذا فيه ال blanc noir، ال motif ماشي كيف كيف، ال motif ماشي كيف كيف. ثاني شباب بزاف هذا الموديل دار 890,000، 890 في ال noir. وعندنا هذا الموديل، كاين هذا الموديل ثاني دار 640,000 في زوج. هذا شباب بزاف هذايا. كامل les modèles شابين هذوما، les modèles جدد. هادو تاني تاع les assiettes تاع ال gâteau. les assiettes تاع ال gâteau modèle شباب بزاف هذا. هادو كامل جدد. عندنا هنا تاني les قراعي carafes هادو اللي كنا شفناه. voilà، كاين تاع 250، كاين تاع 350، كاين تاع 200. voilà، هنا وهنا 450. وكاين la carafe هادي، شحال le prix راهو مليح؟ وراه هذيك دارت 350. 350. بزاف هذا. وعندنا ال porte-gâteau هادي هنا. porte-gâteau هذيك دارت 590 الف. le service 500. هذا كل حاجة وحدها. كل حاجة وحدها. البريق يدير 490 الف، وستة كيسان والسوطاس ديالهم يديروا 560 الف، وكاين quatre pièces دير 480 الف. premier choix هذا فيها المرش وفيها ال porte-serviettes هذو، فيها سكريه. كاين هادو مثلا سنيوات شابين بزاف. كاين ال rose ديالها دارت 140 الف، كاين doré، كاين ال noir. ovale. ovale هادي ال carré. كاين ثاني هادو زجاج شابين بزاف، كاين بلاستيك تاعهم ثاني صغار. هادو واش يحطوا فيهم؟ les gâteaux ولا؟ هادو تاع مكسرات. مكسرات. كاين هذه صغيرة دير 120 الف، وكاين هذه كبيرة دير 130 الف. موديل شباب بزاف هذه ماما. عندنا هادو مسنيوات، هذه دارت 130 الف، كبيرة تاعها دارت 240 الف. عندنا هذه موديل شباب ثانيك دير 150 الف، وكاين الموديل هذايا يدير 60 الف. عندنا الموديل هذا موديل جديد، هذايا دار 170 الف. كان عندنا موديل اللي ما فيش اليدين ديالو. عندنا les services هادو مع كافي ثان بالبريق ديالهم والسكريه وكلش، دار 650 الف. عندنا هذا وحده. عندنا هذا ثان، لا لا، عنده الحل الاخر ديالو هاو تحته، هاهم ليك وراها. هاي تماشاو هكا تاع قهوه. 450. 450 هكا في زوج. ايه في زوج، قهوة قهوة حليب. وعندنا le service هذا. عندنا ال service هذا. كيما هذا برك في ال rose. دار 650. عندنا trois pièces هذه دارت 240 الف. هادو هما les assiettes وحدهم تاع ال gâteau. les assiettes هادو ما وحدهم يديروا 200 الف في 6. في 6 200 الف. هاهم اللي كيخرجوا كامل مع ال service. يخرجوا voilà مع ال service هذا 380 service هذا. 380 هذاك ال service. قهوة حليب. قهوة حليب ما فيش البريق والسكرية. وهذا هنا اللي كيما هو وفيه البريق تاعو. هذا كيما هذاك كيما تاع 380 ندير 650 الف يعني فيه البريق، فيه السكرية، وفيه تاع les comptes. عندنا le modèle هذا جاي وحده ثاني. هذايا وحده. 450. 450 الف في 6 قهوة 6 تاع الحليب بالسوطاس ديالو. وحنا هذا ثاني شباب، نشوف هذا قبل ما نشوف les bonbonnières. ال service هذا complet هكا. ال service هذا complet دار 600 الف. سنيوه وحدها موديل جديد. سنيوه وحدها دير 160 الف، موديل شباب بزاف هذا. هذا كامل سنيوات ليه. كان هذه سنيوه تاع la série، la série ديالها عائلي، هادو ما يدير 450 الف في ال rose. كاين هذا كيما الاخر انا بروزيون اثنين ولا هنايا دير 650 الف كيما هذاك ال doré. نعم نشوفوا هنا هذه تاع الحلوة. عندنا هذه دارت 180 الف. porte-gâteau شابه بزاف هذه، هاي لي كوراي تاع فلامينغو موديل جديد داير حاله هذا شباب بزاف. هادو هنا ثاني جدد. هذه تبع مع les assiettes ديالها بال pied، هذه دارت 420 الف، 6 les assiettes و la cloche. معاهم ديك les assiettes تاعها complet هكا 6 les assiettes 420. 6 les assiettes مع la cloche ديالهم 420 الف. وعندنا هذه la cloche وحدها دارت 220 الف. كاينه هذه ثاني موديل شباب بزاف. هذه مع les assiettes كيفاش دايرة مع les assiettes ديالها، عامرة من les assiettes. هذه دارت 420 كيما وحدها. شابه هذه ماشي كيف هذه ب les assiettes. ب les assiettes هذه تاعها. هذيك les assiettes ديالها هادو، والاخرى les assiettes ديالها قدامها. هذيك les assiettes هذه 420 هام les assiettes تاعها على حساب le fond هنا هاك voilà. وهذه les assiettes تاعها تاع la cloche هذه voilà على حساب ال motif 420. ودا شباب بزاف. شحال هذه؟ 180. فيها في ال noir. فيها deux couleurs. شابين 180. ويلي لي هادوك les porte-gâteaux اللي هنا، هادو هنا 160 هذا. هذه الصغيرة كامل 160. فيها ثلاثة. كاين الموديل هذا، كاين هذا. هما خير ولازم يدو ثلاثة ولا كيما يحبوا. كيما 160,000 الصغيرة، وال moyenne. وال moyenne تاعهم 220. هاي 220. 220. والكبيرة كامل هاي والله هاي 260. هذا موديل واحد اخر 160. 220. 220 la moyenne، والكبيرة 260. هذا موديل واحد اخر، motif واحد اخر اللي شفناه. كاين ال motif هذا voilà، هذا في ال noir le même prix 260، 220 و 160. هادي وشنو؟ هاك تحطيها ديكور، تحطي فيها شمع. شمع ولا 170. كاين هادي وتقاطع صغيرة تاع فيس مع السليم 160. 160. كاين كبيرة تاعها. والله هذه هنا 190. الكبيرة تاعها. الكبيرة تاعها. لا هذا هو تاع les torchons les serviettes. 130. 130. 140 هذا. وهذه كاين هذا الموديل اللي عنده سني وتو. هذا فيه كامل، هذا 280,000. شحال هذا؟ 280. 280. voilà هذه complet في ثلاثة 290. فيها تاع les cuillères السكرية وتاع les torchons. voilà voilà هكا وحدها بلا les cuillères 70,000، وبلا ب les cuillères هذه شوية كبيرة عليها 130. 130. هاكا هذه سكريه فلامينكو ثاني 130. 130. كاين هذيك تاع المغاربة فيها trois couleurs blanc و noir و rose. le prix تاعهم 180 بيهم ب les cuillères. باك هاهم les couleurs تاعهم. voilà 130 140 ولا 100,000. هاهم هذيك 30,000 كبيرة. 130. وعندنا تاع 150 130. هاهم وعندنا هادو هنا. عنده هاد ال micro-ondes سوناش. شحال دار خيرو ال micro-ondes؟ شحال دار ال micro-ondes؟ ال micro-ondes 1580. 1580. français سوناشي. هاي لك الزجاجة تاعو صغير. voilà. هاي كارطون تاعو زيدي صوري هذا. هذا صورتين. 230. هذا صورتين. 260. وعندنا les prix تاع 230 250 260 كبيرة. وتاع العين هذيك شحال دار؟ 480 مع 6 كيسان. فيها الكيسان هذيك تاع العين. فيها تحب الكيسان الكبار تحب الكيسان الصغار. 480 مع الكيسان. تحب الكيسان كبار ولا تحب الكيسان صغار؟ كيما تحب. صغار 220. وهذا كيف كيف 220. c'est nouveau modèle هذا بالرجلين هاكا. شوف 750. 750 doré اصلي première chaîne. وحده ياك. وهذاك 450 جاي argent. هذا 240. 260 اللي قدامه. هذا نحاس vrai. ما يصدقش. شحال؟ 190. 190. اللي قدامه 260. وهادو هنا. تقدر تغلف فيهم بالشوكولا. 260، 240. 160 هذا. 160. كيف كيف le carré تاعو هذا. تاع les couleurs 160. 160 en couleur. تاع papier mouchoir 70. ديري هذه الشوكولا تولي تبان شابه. وبعد هذا اللي هكذا. 100 هنا. 25. 25 هذه. 25 هذه صغيرة كيف كيف. هذوما كامل en cristal. هذا porte gâteau هذيك 50 ألف، 45. porte gâteau شابين تاع العيد. 40. لا لا، ما ندير الكاطو عيني ميزان. عندنا هذه 180. 180 في la poche madame. هذه لا، هذه ديريها غير هكا شيكولا تتنحى. هادو bonbonnières ياك؟ 140. 140 هذه ثلاثة وهذه 160. 160. انا قاعدة نغراهم كاع فيه. voilà هذه مقسومة لداخل، حط شوف شوف، voilà 80,000. وعندنا les bonbonnières هادو هنا 70. 70. 70 وهذه هنا 60، وعندهم هذا خوتنا 45. كاينين هذه، كاين هذه. هادو 100,000 ولا الصغيرة 90، ال moyenne 90 والصغيرة كامل 80. voilà هنا كامل جاب les moules تاع les gâteaux. voilà les pinceaux. هادو كامل يدخلوا جديد خيرا. هذا ما يدخل، هذا ولا دار حال. هاد الموديل. 15. 15 هذا. عندنا les moules هاملك. وري لهم السيجا cornet واش كاين. واللي ثاني هذا fouet ما électrique manuel. 40,000. 40,000 هذا. voilà عندنا 10,000 coupe-à. coupe-à 10,000، وهادو هنا تاع سيجار. تاع les cornets هذا، وهذا تاع سيجار كامل، وكاين كامل les moules. كنافة. وري لهم هذا. 15,000 les petits pinceaux هاكا، كاين تاع 5000 وكاين تاع 7000. تاع الجوز. ها 10,000. هادي تاع فرينة 65,000. وشنو هادو؟ كنافة. D'accord، 50,000. وانا نجيب 40,000. 40,000. voilà شحال منا؟ 10,000. 10,000. وكاين les moules. هادو les moules الاصليين premier choix حاجة سم. Premier choix هادو. هذا اللي في يدك 70. 70، 80. عندنا هذا هنايا. 70. 70. 80,000. 80 تاع الكيك. 80,000. كيف كيف. حاب تشري les moules شابين. عندنا الميزان électrique، هذا شباب الميزان ديالو. وشاليمو الداري لازم شباب شاليمو. هذا دخل جديد. 120. وعندنا الميزان 120. هذا جديد. هذا موديل جديد شباب. Électrique. 120. Digital. فيه plusieurs motifs. Les motifs لا لا. هذا مال واحد. هذاك واحد اخر. هذا فيليبين. هذا فيه les motifs. ها justement نقولوا فيه les motifs. شاليمو قلنا 120، وعندنا شاليمو الكبير هذا شحال؟ 150. 150. Voilà، وعنده كلش. هذه اللي يقطروا فوقها لا. شحال هذه؟ 30,000. les moules اللي ما يلصقوش هذا. 30. Les saladiers تاع الحلوة هما. اللي تخلطوا ها. خلطوه. من الصغير للكبير. كبير. يبدا الكبير شحال؟ 60,000 كبير كامل، ما 55، ما 40. Voilà، حتى 35 الصغير كامل. 450 هادو. اللي فيها رجلين. اللي فيهم الرجلين هادو دار هام. اللي ما فيهش رجلين 400,000، 420، 400,000. هذا deux pièces. هذا trois pièces. Trois pièces. 820 في 3. 820 في 3. هذه وحدة 160,000 والاخرى 350 وحدة. هادو ثلاثة هكا في 3. 820 حب الوحدة كاين. بالوحدة كاين صغيرة 280 وعندنا 320 والكبيرة كانت 350. عندنا هذه 160. 160. كاين بالوحدة 290. يحبوا la série، يحبوا بالوحدة. صغيرة كامل 290 والكبيرة 420. La moyenne 820. عندنا زوج les modèles. شحال trois pièces؟ 820 وهذا 640,000. 640,000 هادو كيف كيف. وهذه هنايا شفنا ولا شفنا 820. Et voilà خياتي، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. شفتوا جديد ما شاء الله، كل حاجة تشوفيها تنساي خدها. نقول لكم انا تهلاو في روحتكم، الى فيديو لاحق باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.